وفي سياق متصل أعلن مصدر دبلوماسي عسكري روسي أن مجموعة من سفن أسطول بحر البلطيق الروسي بقوام سفينة حراسة وسفينتي إنزال كبيرتين قامت في 14 من الشهر الجاري بزيارة عمل إلى ميناء بيروت، وغادرت اليوم المياه اللبنانية باتجاه ميناء طرطوس لتنفيذ مهام خاصة. كما أعلن القائد العام للأسطول البحري الروسي الأدميرال فيكتور تشارغوف أمس أعلن أن البحرية الروسية ستبقي ما بين 5 إلى 6 سفن حربية في مياه البحر المتوسط، وذلك لحماية مصالح روسيا في المنطقة. من المخطط وضع 5 أو 6 سفن في البحر المتوسط بشكل دائم، وهي سفن كبيرة مضادة للصواريخ، فضلا عن سفن الحراسة وأخرى للدعم، أو حتى في المستقبل ستكون فرقاطات وطرادات. بالطبع إن أسطول البحر الأسود سيكون أساسا لذلك، وستتم الإدارة من خلال قيادة أسطول البحر الأسود، بينما يتضمن تشكيل سفن البحرين الشمالي والأسود وبحر البلطيق.